زين عموري، انت شنو تريد تتزوج يعني؟ زين واذا ما اقبل اني؟ اذا انا ما اقبل؟ لك بجد وحده بيك هالطولة هيجي. اي بابا، انا اشتري لك الالعاب وهاي وخلي نروح زواج، يعني ما نزوجك. ما نتزوج. ها؟ نتزوج. تتزوج؟ احنا ما بدك تتزوج. مصاريف. وين اوديها؟ وين اخليها؟ تنام يمي. يمك؟ إيه. لا والله انت صغير بعدك. هي صغيرة. ايه؟ لا. انت تحبها؟ ايه. من هي هي؟ رنا. وين بيتهم؟ بعيد. اذا مو خاف ما تحبك هي. ما تحبني. هي قالت لك انا احبك؟ وانت تحبها؟ ايه. خابرتها؟ ايه. لا ما خابرتها، هي اللي تعلم اليوم من كان بيتنا قديم قالت لي انا احبك. وانت هسه تتزوجها؟ ايه. بس بابا بعدك صغير انت. صغيرة كبير. هي صغيرة؟ ايه. انت شو تريد؟ انا صغيرة. تتزوج؟ ايه. صغيرة. بابا ما يصير انت تتزوج، انت بعدك صغير. لك صغيرة. خلي يروح عن موضوع الزواج، عوفه. شو تريد شو تريد؟ تتزوج؟ لا حبيبي خلي يولي الموضوع، عوفه. شو تريد حبيبي شو تريد؟ بابا شو انا شو اسوي انا شو اسوي؟ انا شو اسوي هسه؟ جيب لي واحد. شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ واذا ما زوجك شلون؟ اذا ما خليك تتزوج؟ انت يعني هذا واحد بالشارع ما علينا بيه. اذا انا ما قبلت اتزوج شلون؟ تقبل؟ لا ما اقبل. شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ شو تريد حبيبي؟ انا احبك انا، شو تريد انت؟ تتزوج؟ وما عندي وحده اجيب لك اياها ازوجك اياها. ما اعرف وحده، ما اعرف وحده انا. انت دليني على وحده اجيبها. من هي تحبك؟ تحب من انت؟ رنا. رنا؟ من وين دل بيتهم؟ بعيد مني. مو خاف ما تحبك. ما تحبني. وانت خاف ما تحبها. احبها. وتتزوج. يعني روح على بيت على اهلها قول لهم؟ اي. على ابوها وامها؟ اي. نعطيهم فلوس؟ اي. وخاف تضوج من عندها انت بعدين. لا ما اضوج. مو هي خاف تجي هنا تضوج وتبسطها انت. لا. يعني ما يخالف انا اقبل.